ابو البيكيش لازم تجيبه وياك. ما يطببون، يصير كارثه. ايمن. ها ما لك شلونك البارحه شباب؟ لعبه، البارحة اللعبه، البارحة الا شوية نموت، رادوا يقتلون. لك البارحة مو لعبه، البارحة تقول حرب عندنا. ليش؟ البارحة لعبنا ويا فريق هذول الاخضر، هم الثاني مال الدوري، وطببوا الجمهور ورادوا. همام، اريد اطلب طلب منك. خلي يكمل. ما خلي طلب. يكمل حكي، خلي بس اوقف، مو جت ببالي استوى. اوقف هنا. اريد انه هاي مال العراقي. ها امجد، لا تدور وجهك عبالي الوقت امجد، ترى عارف الشلون. يلا يلا همام، يلا همام. شنو؟ يلا وياك. انت براحتك، باوع على كيفك، استرخي. لا تضغط همام، هاوي لا تضغط. عوف عوف. براحتك. لا، ما هذا يضغط. نص التلفزيون يمك، ما طول واحد. اذا ما يقدر عوفه، لا تحرك. اذا ما تقدر شعر هيك يعني قصيده. اخ يا راسي، والله مشتاق لكم. شنو على العيد؟ والله. ترجعون؟ لك والله ابو طارق. على العيد ترجعون على العيد لو لا؟ والله ان شاء الله بكر. الله يوفقكم ان شاء الله يا ربي. بس قل لي بشار وين؟ بشار عنده لعبه غير. لا، بالتمرين بعد ما جاء. لا. لازم يشوفونك، اطلع طلع وجهك. مين تحكي؟ ما تخليه يحكي، طلع وجهك. اطلع. واسكت. طلع وجهك هسه. اسكت همام، اسكت. اسكت. إيه. عوفه. يلا. ما يخالف، خلي يولي. بس الواحد ما شفت حسني ايش قال؟ إيش قال؟ إيه، انا فلاح، انا فلاح صحيح، أنا صحيح. لا يعني. هذا قصاب تجيب لحم 15 كيلو. هسه انت هو حكى عليك، ترجع عليه، حكى عليك. إيه. اسمع، شوف القوية شوف. محمد، القوية محمد قاسم قاعد يمه، قال له انت ما عليك. قال حطك بمطعم، حطك بهاي، يقول له. مهاوي مهاوي، سمعت انك كلام محمد قاسم؟ لا، جيب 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 دعته يريدونه. قايل انا غير هذا المجتمع. هذا حلو. هذه اخرس يريد يحكي وياك. منو؟ راح. ها صفني. شعر شعر. شعر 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 مهاوي شعر. غير عفته. عرفته؟ لا، واحد واحد، اريد واحد. ما حافظ، اسكت. لا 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 لا، لا تعطي شعر الا همام يغني. الا همام يغني. غني له همام حتى يعطينا شعر بشرف. يلا همام. يا عمي مان. جاوبونا عم على ماكم، شنو نغني؟ صدق عوفوني، يصير عوفوني. اخذت له 450 تتذكر؟ دولار، 450 شوف دولار. وين رجع علي الفلوس. اخذتوه ولا لا؟ شوف وين رجع لي الفلوس، شوف وين رجعه، طلع القرص. اخذتوهن ميمي؟ يا 450 دولار هاي وقعنا علينا بتركيا. بعدين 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 خبرك بعدين. وين يهتمون لل 400؟ هذول يهتمون، ايش بيك انت؟ عم عوفه، ما نريد فلوس احنا، ما نريد. بعدين ايش أعطيك إياها، بعدين حقك. حقه هذا، حقه. ايه، دفع على يمين، دفع على يمين. مين ما راح يعطيك اياها، مالك عليها. مين يعطيك اياها، ما عليك. همام، اهلك وياك لو وحدك؟ لا، وحده. شو يسوي له؟ ليش؟ واحد. شنو؟ واحد. امان؟ وحده. مو المهم. الوضع امان لو لا يمك؟ لا، زين وضعي، بس وحدي يعني، والله ما في شيء يعني. هسه نفس يجونك بغداد. بالله. نفس بغداد. همام، شو وقت ترجع؟ همام. بلكي الله اجي على العيد، يعني هيك اذا اكو راحه، اذا اكو راحة اجي على العيد. مهاوي. حبيبي. مين ليش ما يطلع وجهه؟ اي ما طلع وجهك هسه، انت شنو؟ راح احكي واحد. يقدر احكي. ليش عود مهاوي؟ ليش؟ هلا يمن مشتغل يمك يم. يا همام جاي يحلل اللعبات مال الدوري الاسباني. بدنا مال افريقيا، مال افريقيا. مو راح تلعبون ضدهم. بس تسريحه حلوة مالهم. مهاوي. بالعافية عليك. شكو؟ شنو؟ شنو العافية شنو جاي؟ شنو؟ ترى يوميا انتم منزلينها، ترى شفناها وعرفناها قطر، عرفناها قطر والمنضده هم عرفناكم، واحد يفوز على الاخ. بس من القوي اليوم؟ من القوي؟ بشار. وانت كيف بشار؟ يوميا مخسرين، ايش بيك؟ يا بشار. اي والله. اللاعب همام مقطع. ايه همام عم همام، انا اول واحد. خلنا اذكركم بشيء. ايه. ودنقوا وعوف. والله لا اذكركم بشيء. موقف. لا حد يدنق. يا موقف. شنو برنامج؟ تذكرنا. مال شو اسمه؟ مال راشد بشيء. ميمي. مال همام مال تاكسي. قوي والله. لا خلنا نحكي يلا. اسمع اسمع، خليني اذكرك بواحد مهاوي. هاوي. ايه. قال لي ايش فيك بس؟ قال لي وقف بس فيك. ومال محمد داوود، محمد داوود. ايه. لان مهاوي سولف لنا الموقف اللي بتركيا انت وامجد. ايه مال امجد. سولف لنا. احلى سفره، احلى سفره، احلى سفره بحياتي انا وامجد. غرقت. امجد راد يطببني، راد يطلعني، طببني وياه. مهاوي زي ما حطيت ايدك. اقول لك ايمن ما يصفن همام، كل ما يصفن ومد ايده بجيبي. قلت له شو جيبي لو جيبك هو. ايمن. مهاوي حبيبي. شنو شو ما لك خلق ضايج؟ لا يا بلا. ضايج. ايمن الجوية زين ماشيين، زين ماشيين. اي باكر لعبتهم ان شاء الله. الله يوفقهم. اي والله. حرامات في الدقائق الاخيرة تعادلوا. ناقصهم ابو تيتو. ناقصهم التسعة اللي حط القراء. هم مسكين، لا موجود ترى. لا عادي عادي، بس اقول لك ناقصهم التسعة. ميسي ناقصهم، ميسي ابو تيتو مودريتش. امجد شنو هاي؟ مين اللي بدي هذا؟ مشتري؟ شنو؟ لا قال لي اي لا والله لا لا. ترى انا لما كنت اقرا يقول لي شو تريده حبيبي تريده؟ رحم الله والدي. جايب لك، اسكت امجد، جايب لك جايب لك جايب لك جايب لك جايب لك وياي. عطور علي فاز ماكو؟ وين علي فاز؟ شو مساعد علي امجد دز السناب مالتي والقران. انا؟ اي من يرمي دزيت لي. لا انا هم دزيت لي والله. كون هو يسمعني علي اليوم. اي لا البارحة اليوم البارحة دزلنا اياه. وين يرمي؟ وين؟ ما ادري من دزني ودزيت لكم. بس انت قلت لنا شوف شلون يرمي صح؟ لا اخوي. متابعين احنا نشوفه عادي يعني. يا ليش رجال تزلنا؟ نشوفه ليش احنا. تزلنا؟ مصطفى يقول ترى لك اي واحد التيشيرت ينشر انت. ترى اقول لك اي واحد ينشر ترى كله يوصلنا ترى. بعد ما ننشر. بعد ناشر مهاوي يعني عادي يوصلك. ترى تلفون مهاوي سوي لنا group على السناب، سوي لنا group على السناب، ليش لغيتوا ال group مال السناب؟ بشار لغاه. شكو. راح اسوي لكم واحد هسه. سووا لنا واحد، سووا لنا واحد. مين مخليه على السناب هاي الواتساب. شلون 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 شو تقول؟ حبيبي خلي على السناب. واحكي وهمام على الواتساب. امجد انت على الويتشات. وايمن على تانجو. تانجو. انا على الانستغرام هذا. حلو. حلو. مهاوي شلون تخسرون هيك؟ حرامات والله، حرامات. والله اي والله شفت الحكم هسه خاف يحجون مو جول مو offside. شلون نسوي group؟ يلا شباب صبحون على خير. وفقكم. صدق الصبحون على خير. صدق الصبحون على خير. عم نروح للساعة. دنك كمان. التيشيرت امجد كاتب لك. امجد التيشيرت كان. ناظم. يلا في امان الله في امان الله. الله وياكم، الله وياكم. لعبوا منبده.